بسم الله. احنا ثايرويد جلاند نعرف انه اهم فانكشن للثايرويد هرمون انه هي بتعمل كنترول للميتابوليزم، فلذلك الثايرويد جلاند لما بزيد فانكشن تبعها بزيد الميتابوليزم، بصير في عندنا ويت لوس، ولما بقل الاكتيفيتي تبع الثايرويد بقل الهرمون سكريشن، وبالتالي بقل الميتابوليزم، وبالتالي بصير في عندنا ويت جين. اوكي؟ وطبعا بتلعب دور بالليبيد والكربوهيدرات ميتابوليزم. واحنا بنعرف انه الثايرويد هي بتكون عاده اندر كنترول. يعني الثايرويد جلاند تعطينا هي 3 هرمونز، تي 3 تي 4 والكالسيتونين. التي 3 والتي 4 لهم علاقه بالميتابوليزم، الكالسيتونين شأن اخر. التي 3 والتي 4 ثايرويد هرمونز هذول بيكونوا اندر كنترول بيتويتري جلاند، انتيريور بيتويتري جلاند. انتيريور شو بتصنع هي؟ اي هرمون اللي بيعمل ريجوليت لثايرويد هرمون سكريشن من اسمه ثايرويد تي اس اتش، ثايرويد ستيميوليتنج هرمون. اذا تي 3 تي 4 اللي بالثايرويد يكونوا اندر كنترول بيتويتري جلاند من خلال التي اس اتش، وكمان التي اس اتش يكون اندر كنترول الهايبوثالاموس. الهايبوثالاموس شو بيطلع؟ بيطلع كمان شيء اسمه ثايرو، شو اسمه؟ ثايروتروبين ريليسنج هرمون. اذا الهايبوثالاموس اعلى شيء بيطلع ثايروتروبين ريليسنج هرمون، هذا بنزل على الانتيريور بيتويتري بيطلع التي اس اتش. التي اس اتش بنزل على الثايرويد جلاند، شو بعطينا؟ تي 3 تي 4. هلا الكالسيتونين امر اخر له علاقه في الكالسيوم ميتابوليزم. اوكي؟ هي زي ما احنا شايفين الثايرويد بتكون تحت اللارنكس وانتيريور تريكيا. هاي منطقة بشكل طبيعي احنا ما بنشوفها، لكن لما نعمل فيزيكال اكزامينيشن بنجلس البيشنت على كرسي ونوقف خلفه احنا. تعالوا شغل عندكم اجلسوا. ايوه. نقول له شو اسمك، بحكي له عن هواياتك طبعا، ونحاول نحسس على الثايرويد. هذا السباحة بعدين بنقول له ابلع، خلي شو يبلع. يعني اذا فيها اي انلارجمنت تضخم بتصير تنزل وتطلع على ايش؟ اصابعنا، فبنشعر انه في عنده انلارجمنت بالثايرويد. والانلارجمنت معناته حاله بنسميها الجويتر. الجويتر هي عباره عن انلارجمنت في الثايرويد تشو. اوكي؟ انت طبيعي 100% تقدر تتزوج يا ابني. طبعا الثايرويد له علاقه كمان بالسكشوال فانكشنز، وهاي مش بس والله ال اتش والاف اس اتش، وكمان الثايرويد. في كثير ناس مثلا بفحصوه كل شيء بيكونوا امورهم فيش شيء، بيكونوا هذول انفرتايل، ما بيجيهم بيبيات، فبنسوا يشوفوا الثايرويد، فغالبا بيكون في ديفكت في الثايرويد فانكشن، فلذلك هاي من الاشياء بتكون اندرلاين. بس شكلها حلو الثايرويد صح؟ زي ايش طيب؟ شو شكلها؟ زي الستروبري؟ ستروبري يعني بتشهي ستروبري، بتحب ستروبري انتو؟ طيب هلا عندنا احنا ثايرويد تعطينا 90% من الثايرويد هرمون هو تي 4، و7% هو ايش؟ تي 3. اذا تي 4 هو بصير له سكريشن بنسبه عاليه، بس اللي مور اكتف هو تي 3. اذا تي 3 بشكل 7% فقط من الثايرويد، بينما تي 4 بشكل 93. هلا مشان تحول الى الاكتف فورم معظم تي 4 بتحول الى تي 3 مشان يصير مور اكتف. اوكي؟ هذا هو اللي بياثر على التارجت تشو.
هذا لما بصير في عندنا نقص احنا في الثايرويد هرمون زي ما حكينا، يقل عندنا اللي هي البيزل ميتابوليك ريت، هاي بتقل بحدود 40 إلى 50%. ولكن لما بزيد الثايرويد الميتابوليك ريت بزيد بحدود من 60 إلى 100%. لذلك في كل الحالات اللي بزيد فيها الميتابوليزم، بزيد فيها التي 3 تي 4، هذول بصير في عندهم ايش؟ ويت لوس. مشان هيك شائع عند الناس، كثير من الناس بقول لك شايف والله شكله عنده غده، شوف واحد ضعيف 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 او ناصح ناصح ناصح، الحجات هذول الكبار الله يعطيهم الصحه والعافيه ان شاء الله، هذول شاطرات بالسوالف طبعا، مرتبات سوالفهم. قلت لك انت خبره طبعا 70 80 سنه 90 سنه، ولا يا حرام شكله عنده غده. الغده معناتها الثايرويد. شو؟ ثايرويد. الثايرويد اما بتكون ضعيفه او الكالسيتونين زي ما حكينا هو اللي بيعمل كنترول للكالسيوم ميتابوليزم. في كل الحالات اللي بزيد فيها الباراثايرويد هرمون، باراثايرويد هرمون بزيد الكالسيوم في البلد عن السقف تبعه. هلا لما بزيد عن السقف، عن النورمال كونسنتريشن، مشان نرجعه لوضعه الطبيعي نعمل له ريدكشن، بصير في عندنا زياده في السكريشن للكالسيوتونين. الكالسيوتونين بيعمل ريدكشن، بنزل. كيف بنزل؟ بصير ياخذ الكالسيوم من البلد ويبعثه على البون، يعمل له ديبوزيشن، خزن هناك. هلا بياخذ من البلد بودي وين؟ على البون. البون بزيد الكالسيوم في البون، شو بصير في البلد؟ بنزل. هلا اذا نزل اكثر من الطبيعي برجع مره ثانيه بنزل الكالسيتونين، بزيد مين؟ الباراثايرويد هرمون. الثايرويد يعني وزنه بحدود 15 إلى 20 جرام عند الشخص اللي بيكون أدلت. هي عبارة عن ليفت لوب ورايت لوب يكون كونكتد لبعض الموضوع. هاي التريكيا لارينكس. هاي عندنا هون الفوليكلز. الثايرويد عبارة عن فوليكلز، والفوليكل عبارة عن مجموعة من فوليكولار سيلز. المادة اللي بتكون في الوسط بسموها الكولويد. الكولويد هذا بكون انكلود كمان داخله اللي هو الثايرويد هرمونز، والبلاد كابيلاريز بتكون بتوين ايش؟ الفوليكولار سيلز. هاي فرجينا كمان، ورجينا هون ايش؟ الباراثايرويد جلاند. شايفين كم واحدة عندنا؟ 4. هاي الباراثايرويد جلاند في حالات بنعمل سيرجيكال ريموفال، بنشيل الثايرويد. الثايرويد متى بنشيلها؟ نعمل سيرجيكال ريموفال لما بكون فيها كانسر او بتكون الاكتيفيتي تبعها عالي جدا، فنبلش نشيل منها، نعمل سيرجيكال ريموفال. احيانا السيرجن الجراح ما بيكون ماهر، فبياخذ الثايرويد وبياخذ معها مين بالطريق؟ الباراثايرويد جلاند. عشان هيك من الكومبليكيشنز اللي ممكن تصير عند البيشنت اللي عنده مشكله في الثايرويد وبدنا نعمل سيرجيكال ريموفال، انه نشيل معنا بالطريق الباراثايرويد، بالتالي يصير في عندنا هايبو باراثايرويدزم. ولما بقل الباراثايرويد هرمون شو بصير في الكالسيوم في البلد؟ بنزل. اذا الكومبليكيشن مهمه، صح؟ طيب هلا احنا نحكي عن الفورميشن للثايروكسين. تتشكل عندنا تي 3 وتي 4، احنا بحاجه الى الايودين. الايودين هذا موجود كثير في السمك، صح؟ لذلك الناس اللي بيكونوا موجودين على السواحل عايشين وجرام بيبعطوا سمك كثير، بياكلوا سمك ما بصير عندهم ايش؟ نقص في الثايرويد هرمون. اما اللي والله مسخن وعايش بالصحراء ما عنده مي يشرب، هذول بصيروا معرضين لما يكون في عندهم نقص في هلا حاجه الشخص الطبيعي هو بحدود 1 ملغ بير ميل. فاذا ما جمعنا 1 بير
1 ملي جرام بير ويك ضربناها في 4 الشهر كم ويكو؟ 4 والسنة كم هذا؟ 12 شهر يعني 4 ضرب 12 قديش بيطلع لنا؟ 48 بيطلع عندنا 48 ملي جرام. هاي الحاجة السنوية، يعني أنت بالسنة مشان تبروديوس نورمال كونسنتريشن للثايرويد بحاجة لقديش؟ شيء بسيط جدا. طبعا هلا بلشوا طبعا من زمان بضيفوا الايودين لوين؟ للملح، عشان هيك خفت الإصابة باللي هو الهايبوثايروديزم. أول ستيج في عملية فورميشن احنا بنعرف إنه الكونسنتريشن الأيودين في الثايرويد تيشو هو أكثر بكثير من الكونسنتريشن الأيودين في البلد، حدود 30 تايمز. لذلك لما بده ينتقل من ترانسبورت الايودين من البلد الى الثايرويد هون بحاجه الى اكتف ولا باسف؟ اكتف ترانسبورت، يعني بحاجه ليش؟ الى اي تي بي. ولما بصير في عندنا هايبر ثايرويدزم يعني زياده بالثايرويد لما بصير بيرتفع الكونسنتريشن في الثايرويد الى 250 تايمز الكونسنتريشن في البلد. واضح؟ كل هذا الشيء بيكون اندر كنترول تي اس اتش. لما بزيد التي اس اتش بزيد الترانسبورت للايودين، بالتالي بزيد الكونسنتريشن، وبالتالي بزيد عمليه فورميشن ل طبعا اهم امينو اسيد بيدخل في عمليه فورميشن للثايرويد هرمون هو تيروسين. شو هو؟ تيروسين. ممكن نجيب لكم اياه بالامتحان. نجيبه ولا ما نجيبه؟ نجيبه. هلا بعد ما ينتقل نعمل ترانسبورت للايودين بصير عندنا حاله بنسميها اوكسيديشن للايودين. اوكسيديشن، وعمليه الاوكسيديشن هي بتكون اندر كنترول انزيم بسموه البيروكسيديز. شو اسمه؟ بيروكسيديز. لذلك في كل الحالات اللي بصير في عندنا بلوكينج لهذا الانزيم، اذا احنا بنعمل بلوكينج نعمل فورميشن للثايرويد. اذا من الحالات ممكن نستخدمها تبلوك البرودكشن للثايرويد، انه نعمل بلوكينج لهذا الانزيم لهذا السيستم عشان يبطل يصنع مين؟ ثايرويد هرمونز. الايودينيشن للتيروسين، هذا الامينو اسيد بنستخدمه تيروسين، نعمل ايودينيشن يعني بنضيف له مين؟ ايودين، بنضيف له ايودين. هذا عمليه اضافه الايودين للتيروسين بتكون اندر كنترول انزيم اسمه ايودينيز. شو اسمه؟ ايودينيز. اذا من اسمه ايودينيز بنعمل ايودينيشن، بضيف الايودين الى هلا بعد ما يتشكل عندنا، اذا ضفنا 1 مولكيول من الايودين للتيروسين بصير اسمه مونو ايودو تيروسين. اذا ضفنا جست 1 مولكيول من الايودين شو اسمه؟ مونو ايودو تيروسين. اذا ضفنا 2 لهذا المولكيول بصير اسمه داي ايودو تيروسين. اذا بتشكل عندنا اما مونو او داي. مونو اذا ضفنا جست 1 مولكيول، داي اذا ضفنا 2. هلا اخر ستيب في الفورميشن هي الكابلنج رياكشن. هلا اذا تجمع 1 مونو مع 1 داي بتشكل عندنا تي 3 تراي ايودوثيرمين. 1 مولكيول من المونو مع 1 من الداي صار كابلنج رياكشن، شو بعطينا؟ تي 3 تراي ايودوثيرمين. لكن اذا تجمع 1 مولكيول من الداي مع 1 مولكيول من الداي شو بيعطينا؟ تي 4 تترا ايودوثيرمين. إذا متى بصير عندنا تي 4؟ لما بكون داي مع داي، والتي 3 مول. يا معناته الامتحان اللي جابتكم تجيبوا كمان علامة كاملة. طب ممكن يصير عندنا مونو مع هلا بعد ما يتشكل ثايرويد هرمونز بصير له ديبوزيشن
الثايروجلوبولين موجود انسايد الفوليكلز، تخزن خزن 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 خزن. هلا لا سمح الله نفرض من اليوم وقف عندي البرودكشن للثايرويد هرمون، حتى تبلش تظهر الكلينيكال ساينز انه انا عندي هايبوثايروديزم، بدي من 2 الى 3 مانثs. قديش؟ من شهرين ل3 شهور حتى يبلش يظهر علي كلينيكال ساينز سيمبتومز. ليش؟ لأن الكمية اللي مخزنة في الثايرويد نفسها، الثايرويد تيشو، تكفي لمدة شهرين 3 شهور. مشان هيك لما بصير عندك تظهر الكلينيكال ساينز، مش معناته امبارح انصبت، تكون انت مصاب من متى؟ من شهرين، من 3. بعد ما يتشكل طبعا بصير في عندنا ستيميوليشن للثايرويد مشان تعمل ريليسنج وتعمل يعني كاتلنج للثايروجلوبولين، وبيطلع تي 3 اضافه الى تي 4. زي ما قلنا معظم الثايرويد هرمون عباره عن ايش؟ 93% ايش؟ تي 4. واللي مور اكتف مين؟ تي 3. اللي الكونسنتريشن او عالي لمين؟ تي 4. واللي مور اكتف تي 3. طب دكتور، احنا حكينا ان التي 4 بس بده يصير اكتف انه يتحول ل تي 3. بصير تي 3. طب شو استفدنا انه كان تي 3؟ شو استفدنا؟ بعدين رجعت بصير تي 3. هلا ليش من اول؟ ايوه هلا هذا هو بفتره في الفيرست ستيج بصير ريليسنج للثايرويد على شكل تي 4. تي 4 هذا بيرتبط مع بروتين كاريرز في البلد شوي شوي حتى يصل الى تارجت تيشو، حتى يصل الى التارجت سيلز، هناك بتحول الى ايوه مشان يصير مراد. هلا في عندنا مجموعه من البروتين كاريرز، هذول بيشيلوهم. بيشيلوا مين؟ بيشيلوا الثايرويد هرمونز. هذول مهمين انتبهوا لهم. اول واحد اسمه ثايروكسين بايندينج جلوبولين، ثاني اسمه ثايروكسين بايندينج بري البومين، والثالث اسمه البومين. كم واحد صاروا؟ ثايروكسين بايندينج جلوبولين، ثايروكسين بايندينج بري البومين، والثالث هلا بعد ما يرتبط معه عملية الريليسنج بتكون حبة حبة بناء على حاجة التشو. اوكي؟ إذا كان التشو بحاجة إلى كمية كبيرة، بس إذا كان بحاجة إلى كمية أقل فعملية الريليسنج لأن الافينيتي لهي البروتين بتكون إيش؟ عالية. الثايرويد هرمون بزيد من الترانسكريبشن لبعض الجينات، مشان يصير في عندنا زيادة للترانسكريبشن لبعض الجينات لازم الثايرويد هرمون انسايد النيوكليوس داخل النواة يرتبط، بيعمل تاج لمين؟ لجزء من دي ان ايه، وبالتالي بيعمل له ترانسكريبشن اوكي ل ام ار ان اي، ل ار ان اي. هلا هذا الار ان اي ايضا بيرجع وبتشكل منه انواع مختلفه من البروتينز، منها انزيم منها غير. ايضا هاي الهرمونز بتزيد من السيلولار ميتابوليك. الميتابوليك طبعا احنا بنعرف انه بزيد من خلال اللي هي عمليه فورميشن للاي تي بي، وهاي بتشكلها من الميتوكوندريا. كمان الثايرويد هرمون بزيد بالاكتف ترانسبورت لبعض الايونز، وهذا بيؤدي الى زياده في البرودكشن للهيت. الثايرويد هرمون في الناس اللي بيكون في عندهم نقص في الثايرويد هرمون، هذول بصير في عندهم نقص في الجروث ريت. لذلك الناس ايش بيكونوا بصير في عندهم ريتارديشن، يعني الجروث ريت عندهم بيكون ابنورمال. الناس اللي عندهم هايبرثايروديزم بصير عندهم ايضا زياده في الجروث ريت، وهذا بيؤدي الى ايش بنسميه البونز ماتشور رابيدلي، يعني بسرعه تنمو العظام بشكل اكثر من
اللي هو الوضع الطبيعي. مشان هيك مناطق الإبيثيسيس اللي هي مناطق النمو في العظم ف بتسكر بكير، بالتالي شو بصير الطول؟ أقل ولا أكثر؟ أقل. نعم. هلا من الأشياء اللي مهمة ولازم نعرفها إنه وجود الثايرويد مهم جدا مشان عملية الماتوريشن للبرين ستراكشرز والبرين فانكشنز والبرين اكتيفيتيز. لذلك الناس اللي في عندهم أطفال اللي بيولد وعنده نقص في الثايرويد هرمون من الكومبليكيشنز بتصير عندهم إنه بصير في عندهم شيء بنسميه ريتارديشن، تخلف. مشان هيك أي واحد من شك إنه يكون عند البيبي هذا نقص في الثايرويد فانكشن لازم نعمل تيست فور اللي هو الثايرويد، نتأكد إنه ما عنده نقص في الثايرويد هرمون حتى ما نظلم هالقروط يا حرام هذا بصير عنده تخلف. هلا في كثير مراكز طبية طبعا بيعملوا يعني تيست بلاد تيست فور هذا الحكي، لكن في منهم قد ما بيخلفوا بولدوا بطلوا لحم، فأنتم بدكم تديروا بالكم. ها؟ هلا الثايرويد هرمون بيعمل ستيميوليشن للكربوهيدرات ميتابوليزم، بزيد. كيف بزيد كربوهيدرات ميتابوليزم؟ بزيد من الابتيك للجلوكوز خلال بادي سيلز. ابتيك يعني بصير سيلز بادي سيلز سواء ماسلز او ليبيدز او اذر سيلز بصير تاخذ من كربوهيدرات تستخدم فور انرجي. اثنين بيعمل زياده في الجلايكوليسيس جلوكونيوجينيسيس، وبالتالي بزيد من الابزوربشن ريت من الجي اي تراكت. ايضا الثايرويد هرمون بزيد من الفات ميتابوليزم، لذلك الناس اللي عندهم زياده في الثايرويد اليوتلايزيشن للليبيدز والترايجليسيرات والكوليسترول كل هاي الاشياء بتزيد، ولما نستخدمها الجسم فور انرجي بشكل كبير جدا شو بصير في الكونسنتريشن في البلاد؟ بقل ولا بزيد؟ بقل. عشان هيك بدنا نعمل بلاد تيست فور كوليسترول عند اللي عنده هايبر ثايرويدزم بيكون ايش؟ اقل من الطبيعي. بينما اذا عملنا بلاد تيست لشخص عنده هايبوثايرويدزم، هلا هذول اللي بصير في عندهم نقص في الثايرويد او زياده في الثايرويد، بالتالي ما يتبع من زياده في الكوليسترول. الكوليسترول تعرفوا لما بزيد عن النورمال كونسنتريشن بصير البريسبيتيشن في البلاد فيسلز، بصير عند هذول الناس تصلب شرايين ارتيروسكليروسيس، وبالتالي هذول بصير في عندهم هارت اتاك وبصير في عندهم بليدنج وبصير بزياده بلاد بريشر. مشان هيك بدنا ايش؟ ندير بالنا. ايضا الثايرويد هرمون بزيد من اليوتلايزيشن للفيتامينز، بزيد من الميتابوليك ريت، بيعمل ديكريز للبادي ويت. ليش بيعمل ديكريز؟ ايوه بنعمل ديكريز البادي ويت لانه زياده في اليوتلايزيشن للليبيدز والبروتين، بالتالي بقل بصير ويت لوس. طيب بيأثر على الكارديو فاسكولار سيستم، بزيد الهارت ريت. ليش بده زياده الهارت ريت؟ لأن زيادة في الميتابوليزم زيادة في الترانسبورت الأكسجين، وبالتالي بصير في عندهم أيضا بصير في عندهم زيادة في الريسبيراتوري ريت. إذا زيادة إذا بالفايتال ساينز لما بنطلع على البيشنت بناخذ له الهارت ريت، بناخذ له البلد بريشر، بناخذ له الريسبيراتوري ريت، هذول شو بيكونوا؟ طيب الجي اي موتيليتي بتزيد في حال الهايبر، بتزيد بصير جي اي سكريشن بزيد، الجي اي موتيليتي بزيد، مشان هيك بصير في عندهم دياريا في حال الهايبر ثايرويدزم. بينما في حال الهايبر بقل الجي اي موتيليتي وبقل الجي اي سكريشن، ترى شو بصير عنده؟ كونستيبيشن، بقولوا مصارينه ماسكه. ها؟ طيب هلا بيأثر على السنترال نيرفس سيستم. هلا اللي عنده زياده في الثايرويد بصير نيرفس معصب، واصل معه هون، اذا بتمزح معه بتخفف دمك عليه يمكن يعطيك بوكس مثلا، ممكن وارد. هلا المسلز اذا زاد الثايرويد وزياده اليوتلايزيشن للبروتين، شو بصير في البروتين كونسنتريشن في المسلز؟ عشان هيك بصير في عندهم تريمر هذول، وهي من الكلينيكال ساين شوفها عند البيشنت.
هلا بنحكي عن السليبنج اورز، قديش بننام انت بشكل طبيعي؟ 8 ساعات. 8. 8 ساعات؟ ايام الامتحان كم؟ 5. هلا السليبنج اورز عند اللي عنده هايبرثايروديزم، لانه في عنده ستيميوليشن للبرين ستراكشر فانكشنز، بدل ما ينام 8 ساعات بينام 4 ساعات مقطع، بقول لك مش عارف انام، بصحى وبنام وارق كل متهاوش مرته طبعا. مش تتهاوشوا انتوا ونسوانكم بكره ممنوع، ضلكوا اوادم مع ستاتكم. بينما في حال الهايبوثايروديزم شو بصير في السليبنج اورز؟ بدل ما ينام 8 ساعات بصير ينام 12 ساعه 14 ساعه. السكشوال فانكشن كمان بيعمل انهبيشن، لذلك اي واحد انفرتايل لازم يشوف ايش؟ ثايرويد فانكشن. هلا الثايرويد هرمون لما بيزيد عندنا بيعمل موبلايزيشن للفاتي اسيد تكون مخزنه في الاديبوز تشو، بيطلع فري فاتي اسيدز من الاديبوز تشو وحولها وين؟ على البلد، بزيد ترانسبورت على البلد. شو بصير في الكونسنتريشن للفري فاتي اسيدز؟ بزيد. شو بصير في الاكسيديشن؟ كل ما زاد الاكسيديشن بنتج عندنا بعض انواع الاسيدز، مشان هيك بصير في عندهم هذول اسيدوسيس، ميتابوليك اسيدوسيس. متى بصير عندنا ترايجليسيرايد قلنا؟ ارتيروسكليروسيس. في حال الهايبو ولا الهايبر؟ في حال هايبوثايروديزم معناته نقص في الميتابوليزم، معناته زياده في الكوليسترول والليفل ترايجليسيرايد. هلا بليط الدم، بصير طلع عليه زي الحليب، بصير يترسب وين؟ بصير بريسبيتيشن على البلاد فيسلز، بتبطل فيها الاستيسيتي اللي بنعرفها بشكل طبيعي. زي ما حكينا بزيد من الميتابوليك ريت نسبة 100%، أو إذا نقص بتقل إلى 40 50%. البادي ويت زي ما قلنا إما بصير في عندنا ويت لوس أو ويت. متى بصير ويت لوس؟ ويت جين. ويت جين بصير هايبر. سلام، ممتازين. كارديو فاسكولار زي ما قلنا قبل شوي بزيد الميتابوليزم، بزيد اليوتيلايزيشن للأكسجين، بزيد الميتابوليك اند برودكتس، بالتالي بزيد البلاد فلو. اوكي، بزيد عندنا الكارديك اوتبوت، وبزيد عندنا البلاد بريشر. من الكلينيكال ساينز المهمه اللي بنشوفها في حال الهايبرثايروديزم تاكيكارديا، زياده في الهارت ريت. في حال هايبو براديكارديا اللي هو نقص في الهارت ريت. طيب والله انتم مرتبين. طبعا الريسبيراتوري ريت بزيد الميتابوليزم، بزيد الميتابوليك اند برودكتس اللي هي السي او 2، بالتالي نعم بزيد الريسبيراتوري ريت. قديش النورمال ريسبيراتوري ريت؟ يعني حتى هاي كمان حافظينها. ايه ده حكينا عن هاي. كل ما زاد الثايرويد بزيد الجي اي موتيليتي، بيصير عندنا دياريا. اذا نقص الثايرويد بيقل الجي اي موتيليتي، يعني كونستيبيشن. هلا هون ركزوا معي، هذول يعني مناح. لما بزيد الثايرويد بصير نيرفس، انزايتي، اكستريم وري، بارانويا. اذا في مجموعه من الكلينيكال ساينز في حال مين؟ ايوه هيك بدي اياكم. لا تمزحوا مع واحد عنده دعاء، اوعى تمزحوا، خليكم يعني رايقين. الفاين تريمور والماسكولار تريمور زي ما حكيت، هاي بنفحصها عن البيشنت، بحط له قدامنا هيك، بقول له مد اليد، بلشوا بالعصفور بالسبب هيك، بحط له كيس بيبر هون،
هلا هو بيفتح بركز في الكمبيوتر، اذا كان طبيعي بضل ايده عاديه مثلا لكن اذا كان عنده هاي بروبابيلتي بصير الخليه يتحرك وبالتالي الورقه اللي حطيناها بتصير تهز. طيب حكينا عن السومنولنس، حكينا عن السومنولنس. متى بصير في عندنا السومنولنس قلنا؟ في حال الهايبر ولا الهايبو؟ هايبر. طيب طبعا احنا لما بنقول انه ثايرويد هرمون بزيد من الجلوكوز كونسنتريشن فورميشن، شو بصير في البلد؟ بيرتفع. لما يرتفع بصير بحاجه لمين؟ للانسولين مشان ينزل الدهون. فبالتالي اذا الثايرويد هرمون بزيد الجلوكوز، بزيد معه مين كمان؟ ايوه اللي هو الانسولين سكريشن. السكشوال فانكشن مهمه عند المين، بصير في عندهم نقص في الليبيدو، قسم منهم بصير في عندهم امبوتنس. الومن بصير عندهم مينوريديا بوليمينوريا، بصير في عندهم سيفير بليدنج في المنسترويشن. لذلك اذا شفنا انه في الريجولار في البيريودز وفي عندنا هيفي بليدنج، بدنا نفكر انه هاي الست احتمال يكون عندها ايش؟ ديفكت في الثايرويد فانكشن. انتم معي يا ابنائي ولا مش معي؟ هلا نيجي على الثايرويد. شو اللي بيعمل ريجوليشن للثايرويد؟ اللي هو الايودين كونسنتريشن، التيروسين. اذا كل ما زاد عندنا التي اس اتش. منين بيطلع التي اس اتش قلنا؟ من البيتويتري. البيتويتري بزيد من عمليه فورميشن لمين؟ للثايرويد. كيف بزيد؟ بده يزيد من الترانسبورت للايودين والايودينيشن. وايش كمان؟ الايودينيشن باي انزيم قلنا شو اسمه؟ المسؤول عن الايودينيشن؟ ايودينيز. طيب والاوكسيدايز انزيم شو اسمه؟ بيروكسيديز. هذول احفظوهم، مهمات قوي. طيب التي ار اتش من وين بصير له ريليس بالنهار؟ من الهايبوثالاموس. وبيأثر وين؟ على الانتيريور بيتوتر. والانتيريور شو بتطلع؟ تي اس اتش. تي اس اتش وين ايوه حافظين. طب انتوا حافظين كل المعلومات هاي؟ هلا في شيء اسمه كولد انتولرنس. يعني كولد انتولرنس تحمل شو الجو. كيف الجو هذا صار؟ عادي مش بارد ولا حاجه، عادي. هذا الجو العادي بالنسبه لكم عند واحد عنده هايبوثايروديزم يصير يشعر انه بارد، بينما واحد عنده هايبرثايروديزم يصير يشعر انه ايش؟ تو هوت. شو بصير؟ هلا ليش صار بيشعر انه بارد وهذا بيشعر انه حامي؟ لأن في حال الهايبرثايروديزم بزيد البرودكشن للهيت، بزيد الميتابوليزم، بزيد شو يشوه. في الهايبو بقل الميتابوليزم، بقل الهيت برودكشن، بصير بحاجة. أيوه ممتاز. من الأسباب وليس. هلا في شيء اسمه أنتي ثايرويد سبستانسز. شو يعني أنتي ثايرويد؟ أيوه هاي بتعمل بلوكينج الثايرويد فانكشن. هذول مهمات المواد اسمها ثيوسانين. هاي الثيوسان ايون بيعمل ديكريز لمين؟ للايودايد ترافيك، يعني بيمنع الترانسبورت لوين؟ للايودايد للمولكيولر سيلز. البروبر ثيراسين بيعمل بلوكينج للثايرويد هرمون فورميشن. لذلك واحد عنده زياده بالثايرويد نعطيه هاي المواد، هاي بسموها الميديكال ثيرابي. هلا الثيرابي اما تكون ميديكال او سيرجري او راديو ثيرابي او كيموثيرابي، كله بيعتمد على ايش؟
على السبب. إذا كان السبب تيومر، زيادة في الثايرويد فانكشن، شو بدنا له هذا؟ سيرجري، نعمل سيرجري. تيومر لازم نخلص منه، نعمل سيرجيكال ريموفل. هلا إذا كان unknown cause، مش معروف شو الوضع، بنبلش في الميديكال ثيرابي ومن ثم الأشياء الثانية. هذا اكسوثالموس، شوفوا هالعيون ما أحلاهم. شو هالعيون هاي؟ شو رأيكم فيهم؟ شوفوا كيف بيكونوا. هاي الاكسوثالموس عبارة عن بلجنج، العين تطلع لبرا. هلا في بداية الثايرويد هرمون سكريشن، بداية الزيادة الهايبرثايروديزم، بتبلش هاي من الادفانس كيس، يعني حالة متقدمة، بلش العين تطلع لبرا. هلا لما تطلع العين لبرا شو بتعطي منظر ايش؟ بتعطي منظر جمالي، بصير العين زي البنيان. لذلك الشاب اللي بده يخطب عروس يروح يقول لامه يمين شو في له عروس؟ تروح عند بنت الجيران تيجي والله العين قد الفنجان عليه، بكيف العريس وكذا مبسوط. بعد شهرين كل العين كلها طالعه. بمسك امه بخنقها بقول لها شو اللي عملتي فيها. المهم بظبطوا الامور، بيتفقوا وانتم طيب. شوفوا هذا العيون هاي يكون يعني بروز، شايفين؟ بس هاي مرحله متقدمه، هاي قبليها بتكون هيك ما شاء الله. ممنوع الغش. هاي enlargement في الثايرويد، في تضخم enlargement. هاي enlargement. شايفين هذا هون الست الحلوة هذه؟ انت enlargement في الثايرويد في النك. شوفوا هذا الشاب الحلو، هذا شاب ولا مش شاب؟ هذا هنا هاي الحالة بسموها ميكسيديما. ميكسيديما هي ادفانس كيس للهايبوثايروديزم، بصير في عنده سويلنج في الفيس، بنفخ، بصير تجمع فيه سوائل هون، بصير تحت العين زي كيس بسموه باجنس. هاي من الكلينيكال سايد لما نعمل له انسبكشن بنطلع عليه عشان نشوف ايش، بنشوف لون عيونه ولا بدنا نشوف اذا عنده شيء غير طبيعي. ايوه بنطلع بنشوف عنده تضخم، بالتالي بكون واصل لمرحله ايش؟ اللي هي الميكسيديما. هلا انتم كنتوا صغار